السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية نور وسلام أبعثها لقلوبكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو حكمة كارل يونغ في زمن القلق، وهي استرخي وسيأتي كل شيء. فتابعوا معي لتعرفوا معنى هذه الحكمة. نحن في زمن يتسارع فيه الناس نحو تحقيق الأهداف والنجاحات، ويتقاطع فيه الضغط النفسي مع طموحات الحياة. تأتي الكلمات الحكمة من أعماق علم النفس لتذكرنا بأن التوتر والجهد المفرط ليس دائما طريقا مضمونا للسعادة أو للإنجاز. من بين هذه الكلمات تبرز مقولة عميقة لعالم النفس السويسري كارل يونغ: استرخي وسيأتي كل شيء. هذه الجملة البسيطة في ظاهرها، والتي قد تبدو للوهلة الأولى مجرد نصيحة روحية، تحمل في طياتها فلسفة نفسية عميقة تستند إلى فهم كارل يونغ لطبيعة العقل الباطن وللعملية الطبيعية التي تسير بها الحياة. كارل يونغ أحد أبرز علماء النفس في القرن العشرين. كان يؤمن بأن العقل الباطن يمتلك قدرة هائلة على التوجيه والإبداع، لكن هذه القدرة لا تظهر إلا عندما نتخلى عن قيود الوعي الزائدة ونتوقف عن محاولة السيطرة على كل شيء. وعندما يقول يونغ استرخي، فهو لا يدعو إلى الكسل أو إلى التخلي عن المسؤولية، بل يدعو إلى السماح للنفس بالتنفس والخروج من دوامة القلق والتفكير المفرط الذي يعيق التقدم الحقيقي. فالاسترخاء هنا هو حالة نفسية وروحية تتيح للعقل الباطن أن يعمل بحرية وتسمح للإلهام بأن يظهر. أما عبارة سيأتي كل شيء فهي تشير إلى الثقة في العملية الطبيعية للحياة وفي القدرة الذاتية للإنسان على الوصول إلى ما يسعى إليه، متى ما أزال الحواجز الداخلية التي تمنعه من ذلك. في حياتنا اليومية نمر بفترات من الضغط والتوتر، سواء في العمل، في الدراسة، في العلاقات، أو حتى في محاولة تنظيم الوقت. نحاول السيطرة على كل شيء، نخطط لكل دقيقة، ونشعر بالذنب إن تأخرنا عن الجدول. لكن يونغ يدعونا إلى التوقف، إلى التنفس، إلى الثقة بأن ما نحتاجه سيأتي في الوقت المناسب، شريطة أن نمنح أنفسنا فرصة أن نكون في حالة من الانفتاح والهدوء. فالاسترخاء لا يعني التخلي، بل هو أداة للوصول إلى الوضوح الداخلي، وهو ما يسميه كارل يونغ بالتكامل النفسي، حيث يصبح الإنسان أكثر اتزانا، واعيا ومتوافقا مع ذاته. كارل يونغ ينصحنا بالاسترخاء كطريق للشفاء النفسي. فمن منا لم يشعر بثقل الأفكار أو بحاجة ماسة إلى إيقاف الوقت؟ في هذا السياق تصبح مقولة يونغ أكثر من مجرد نصيحة، إنها وصفة للشفاء النفسي الذاتي. عندما نتعلم كيف نستريح حقا، نسمح لجسمنا وعقلنا أن يتجدد، ونمنح أنفسنا فرصة جديدة لرؤية الأمور من منظور مختلف. فالاسترخاء هنا ليس فقط الجلوس في أريكة ومشاهدة التلفاز، بل هو الانعزال عن الضوضاء الذهنية والانخراط في اللحظة الحالية، سواء من خلال التأمل أو المشي في الطبيعة أو حتى القراءة الهادئة.
فمبادئ الاسترخاء الروحي والنفسي عند كارل يونغ هي أولاً الاسترخاء من خلال التأمل في الأحلام وتحليل هذه الأحلام، لأن الحلم يعتبر نافذة إلى اللاوعي الجماعي والذات. والاسترخاء هنا كما قلت لا يعني فقط تهدئة الجسد، بل الاستماع للذات الداخلية. كيف نطبقه؟ اكتب حلمك فور الاستيقاظ، حلل الرموز، الكائنات، الأماكن، العواطف التي كنت تشعر بها أثناء الحلم. اسأل ما الذي يحاول اللاوعي إخباري به. هذا التأمل يهدئ الذهن ويعمق الفهم الذاتي. ثانياً، التخيل النشط أو ليماجيناسيون أكتيف، وهي أبرز تقنية يونغية، وهي تقنية مركزية عند يونغ للاسترخاء والاتصال باللاوعي. والخطوات للتخيل النشط: أولاً أن تجلس في مكان هادئ، خذ أنفاساً عميقة واهدأ، أغلق عينيك ودع صوراً أو مشاهد تظهر مثل حلم يقظ. لا تتحكم بالمشاهد بل راقبها بفضول وانفتاح. إذا ظهرت شخصية مثل حكيم داخلي أو ظلك، تحدث معهما بلطف. سجل الحوار بعد الانتهاء. فهذه العملية تهدئ العقل الواعي وتسمح للذات بالتعبير، مما يخلق استرخاء نفسيا عميقا. ثالثا، فحسب يونغ التواصل مع الظل. الظل هو الجزء المكبوت من شخصيتك: الغيرة، الغضب، الخوف، الكره إلى آخره من هذه الصفات. فقمع هذه المشاعر يسبب توترا داخليا، والاسترخاء يأتي من القبول لا من القمع. والتمرين البسيط الذي أعطانا يونغ وهو: اسأل نفسك ما الذي أخفيه عن الناس؟ ما الذي أخجل منه؟ وأجب بصراحة وصدق مع نفسك. اكتب دون حكم، ثم قل: أنا أقبل هذا الجزء مني. هذا القبول سيخفف التوتر الداخلي. التواصل مع الذات وهو الهدف النهائي. الذات عند يونغ هي الكيان المتكامل للشخصية، والوصول إليها يجلب انسجاما داخليا وشعورا بالسلام. ولهذا أعطانا يونغ تمرينا تأملي: تخيل نفسك ككائن نوراني متكامل. اسأل نفسك: ما الذي ينقصني لأكون مكتملا؟ واسمع الإجابة دون تدخل العقل. ثم يشرح لنا كارل يونغ كيف نستخدم هذه المبادئ كطريقة استرخاء يومية. صباحا، دقائق للتأمل وكتابة ما الذي أحمله اليوم من مشاعر. مساء، تدوين الأحلام وصور ذهنية ظهرت خلال اليوم. وأسبوعيا، محاولة التأمل الداخلي والتحدث مع حكيم أو طفلك الداخلي أو حيوان رمزي. ولهذا النوع من الاسترخاء فوائد عديدة. أولها تقليل القلق الناتج عن التناقضات الداخلية، تحسين الفهم الذاتي، وتعزيز الإبداع لأنك تتواصل مع اللاوعي، وهذا بطبيعة الحال يعطيك شعورا بالانسجام والسلام الداخلي. وكما لاحظتم، فطريقة الاسترخاء عند كارل يونغ ليست تقنية عضلية أو تنفسية، بل هي استرخاء نفسي وروحي من خلال الاستماع للذات، من خلال تقبل الأجزاء المكبوتة، ومن خلال الحوار مع العقل الباطن عبر التخيل النشط والرموز. فإذا كنت تبحث عن استرخاء عميق لا يقتصر على الجسد بل يصل إلى الروح والهوية، فإن مسار كارل يونغ هو طريق قوي جدا. وخلاصة الحلقة: استرخي وسيأتي كل شيء. فهذه ليست مجرد عبارة مريحة، بل هي فلسفة حياة تدعونا إلى الثقة في أنفسنا وفي تدفق الحياة الطبيعي. في زمن التسرع، تذكرنا حكمة يونغ بأن الهدوء هو أحيانا الطريق الأسرع للوصول إلى ما نريده.
ربما كان هذا أيضا هو سر عبقريته النفسية، أنه فهم أن الإنسان لا يحتاج دائما إلى أن يفعل أكثر، بل أحيانا عليه فقط أن يفعل أقل وسيكون أكثر. وفي الختام أيضا يقول كارل يونغ: الذي لا يستطيع الراحة لا يستطيع العمل. تأملوها. إذا أعجبتك هذه الحلقة لا تبخل علي بالإعجاب وتقسم هذا المقطع مع أصدقائك وعائلتك. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.